السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو نشوفوا تقويم ودعم وتوليف التعلمات صفحه 71. التمرين رقم 4. قطعه ارضيه مكونه من معين A B C D ومتوازي اضلاع C F E D بحيث C F تساوي 3 ديكامتر، D أو B D تساوي 10 ديكامتر، B C 4 ديكامتر، A C تساوي C F. 1. أحسب قياس محيط المضلع A B C F E D. إذن فهذه القطعة الأرضية مكونة من معين اللي هو A B C D ومتوازي الأضلاع اللي هو C F E D بحيث C F 3 ديكامتر، B D 10 ديكامتر. إذن فهذا هو القياس B D. إذن أي القطر الكبير لهذا المعين. إذن فهنا 10 ديكامتر. إذن هذا هو القياس. ثم سي بي 4 ديكامتر. إذن ف سي بي سي تساوي 4 ديكامتر. ثم أ سي تساوي سي اف. هذه هي أ سي اللي هو القطر الصغير لهذا المعين. إذن فهي كتقيس سي اف اللي كتقيس 3 ديكامتر. إذن 3 ديكامتر. إذن فالمحيط ديال هذا المضلع هو مجموع مجموع قياس هاد الأضلاع اللي هي كتحيط بهذا المضلع أو هذا الشكل. إذن بي تساوي، إذن فعندنا هذا المعين جميع أضلاعه متقايسة وتساوي 4 ديكامتر. إذن فالمحيط كيدخل عندنا فيه فقط 3 ديال الأضلاع ديال هذا المعين. إذن عندنا هذا الضلع زائد هذا الضلع زائد هذا الضلع. إذن فعندنا 4 أو 3 مضروبة في 4، أي هذا القياس اللي هو 4 3 مرات. إذن فغادي نديرو 4 أو 3 مضروبة في 4 زائد. إذن فعندنا كذلك 3 أضلاع من متوازي الأضلاع. إذن فعندنا كل ضلعين متقابلين متقايسين. إذن فعندنا سي اف كتساوي دي اف. إذن عندنا هذا القياس اللي هو 3 مرتين. إذن زائد 2 مضروبة في 3 ثم زائد قياس هذا الضلع. إذن فقياس هذا الضلع هو كيقيس قياس هذا الضلع. إذن فهذا الضلع فهو مشترك ما بين متوازي الأضلاع وما بين هذا المعين. إذن فعندهم نفس القياس اللي هو 4 ديكامتر. إذن غادي نضيفو 4 ديكامتر. إذن فالمحيط كيساوي مجموع هاد القياسات اللي هو 22 ديكامتر. ثم أحسب قياس مساحة المعين A B C D. إذن مساحة المعين نكتب مساحة المعين A B C D. هنا محيط المضلع. إذن فمساحة المعين كيف ما سبق لينا شفنا كنحسبوها بهذه القاعدة اللي هي القطر الكبير مضروب في القطر الصغير ثم الكل مقسوم على 2 أو نصف جداء القطر الكبير في القطر الصغير. إذن عندنا القطر الكبير كيساوي 10 والقطر الصغير 3. إذن 10 مضروبة في 3 ثم مقسومة على 2. إذن فعندنا 10 مضروبة في 3 تساوي 30 ثم مقسوم على 2 وتساوي 15 ديكامتر مربع. ثم نمر للتمرين 5. Le graphique ci-dessous donne la température et la hauteur de pluie relevée à Fès en 2017. دونك هنا عندنا هذا المبيان كيبين لنا درجة حرارة درجة الحرارة وارتفاع تساقطات بمدينة فاس لسنة 2017. هنا السؤال A. Quels sont les 2 mois les plus chauds à Fès? Quel est le mois le plus pluvieux? دونك هنا عندنا المطلوب منا هو الشهرين اللي عندهم اللي كتكون اللي من خلال المبيان غادي نحددوا شهرين اللي كانوا عندهم درجة الحرارة مرتفعة بمدينة فاس ثم الشهر اللي كانت عنده تساقطات أكثر. إذن فعندنا هذا هو المبيان. إذن فالمبيان بالأعمدة هنا عندنا الأشهر هنا عندنا température. دونك عندنا هنا درجة الحرارة
إذا عندنا 20 40 60 80 100. إذا فالأعمدة ما كنظنش أنها كتمثل لنا درجة الحرارة، لأن درجات الحرارة اللي كنلاحظوها بالمغرب أو عادة فهي ما كتجاوز 40 حتى ل 45 درجة. إذا فهنا غادي يكون عندنا هاد الأعمدة كيمثلوا لنا الارتفاع ديال التساقطات. دونك أنا غادي نحيدو هاد لا طومبيراتور، غادي نديرو هنا hauteur de pluie. دونك هنا هاد مبيان كيمثل لينا فقط الارتفاع تاع التساقطات. اذا فبالنسبه لدرجه الحراره ما عمرها كتوصل ل 100 درجه. اذا فغادي نجاوبوا على الاسئله. اذا الشهرين اللي هما كيكون عندهم اكبر درجه حراره بالنسبه لمدينه فاس، اذا غادي نحددوهم من خلال هاد الاعمده او من خلال هاد المبيان. اذا فغادي نشوفوا الاشهر اللي عندهم تساقطات الامطار قليله. اذا فعندنا هنا كنلاحظوا عندنا لو موا جوان اي جويي اي اوت. دونك هنا عندنا جوان اي اوت عندهم نفس التساقطات، دونك غادي يكون عندهم نفس لا طومبيراتور، عندهم نفس درجه الحراره. وعندنا جويي غيكون عندهم درجه الحراره مرتفعه على هاد الشهرين. دونك حنا غادي ناخذوا شهرين من هاد 3 الاشهر بما انهم مطلوب منا شهران فقط. اذا بما ان درجه الحراره هنا ما متمثلاش، ولكن غادي نحددوها فقط بتساقطات الامطار، لان دائما كتكون تساقطات كثيره فكتكون درجه الحراره منخفضه، ما غاديش تكون مرتفعه. دونك هنا بهاد 3 الاشهر غادي تكون درجه الحراره مرتفعه على باقي الاشهر الاخرى اللي بهم تساقطات اكثر. دونك هنا غادي نضيفوا، دونك غادي نختاروا هاد الشهر وهاد الشهر اللي هما جويي اي اوت. دونك غادي نديروا les 2 mois les plus chauds et قلنا اختارنا le mois juillet. donc غنكتبوا juillet et août le mois août. donc هادو هما les 2 mois اللي كتكون اللي فيهم درجة الحرارة مرتفعة بمدينة فاس. ثم quel est le mois le plus pluvieux. donc هنا غادي نرجعوا للأعمدة. إذا العمود اللي كيمثل لنا اكبر ارتفاع في تساقطات المطريه وهذا العمود. اذا فهذا الشهر هو او لو موا نوفمبر. دونك غنكتبوا لو موا لو بلي بليفيو اي نوفمبر. ثم بالنسبه لبي quels sont les mois où la température est inférieure à 15 degrés Celsius. donc هنا قلنا بان في هذا المبيان ما عطيناش درجه الحراره، اذا ما يمكنش لينا نحددوا 15 دغري. دونك هنا اولا المطلوب منا هو تحديد الاشهر اللي عندهم درجه الحراره اقل من 15 درجه سلسيوس. دونك هنا كيف ما قلنا بان ما عندناش اولا في هذا المبيان ممثلش عندنا درجه الحراره، اذا ما يمكنش لنا نحددوها من خلال تساقطات، لان التساقطات بعض المرات يكون درجه الحراره جد منخفضه او لا شيئا ما، اذا ما يمكنش لنا نحددوها درجه الحراره. اذا فهنا السؤال ما عندناش ليه الجواب. ثم سي quel est le mois où il est tombé 40 ملم دو بلوي. دونك هنا المطلوب منا هو الشهر اللي كانت فيه تساقطات 40 ملم. دونك نرجعوا للاعمده او للمبيان. اذا فغادي نمشيو لعند 40 وغادي ناخذوا اولا بواسطه المسطره غادي نوضعوا 40 ونشوفوا الشهر. اذا فتقريبا عندنا هذا الشهر هذا اذا 40 ملم زايد على شوي ديال التساقطات. دونك غادي نعتبروا هذا الشهر. اذا في هذا الشهر هو ماي. دونك غادي نكتبوا هنا ماي. دونك هذا هو الموا اللي فيه درجه او التساقطات كتوصل 40 ملم. دونك غادي نمشيو نمروا التمرين 6 دو agriculture. حسن et Ali se proposent d'échanger les deux champs représentés ci-contre. دونك هنا بالنسبه للتمرين مزارعين اللي هما حسن وعلي
اقترحوا تبادل الحقلين، او كل واحد عنده حقل. اذا فهاد الحقلين هما هادو اللي متمثلين عندنا هنا بهاد الشكلين، عندنا متوازي الاضلاع وعندنا شبه منحرف. دونك هنا هاد المزارعين قرروا او لا اقترحوا انهم يتبادلوا بهاد الحقلين. هنا عندنا السؤال ليشونج ايتيل ايكيتابل. دونك هنا المطلوب هو نجاوبوا على هذا السؤال اللي هو واش هذا التبادل عادل او لا. عادل اي غادي يكون عندهم بالتبادل هو هذاك او لا. دونك هنا المطلوب هو كذلك اننا نعللوا على الجواب. اذا باش غادي نعللوا او لا باش غادي نجاوبوا على هذا السؤال ضروري غادي نشوفوا مساحه كل حقل. اذا كانوا متقايسين هاد المساحتين اذا فالتبادل غادي يكون عادل. اذا كانوا المساحتين ما متقايسينش اذا فالتبادل غير عادل. اذا فغادي نبداو بحساب مساحه هاد متوازي الاضلاع. اذا l'aire du parallélogramme est دونك هنا عندنا مساحه متوازي الاضلاع اللي هي كنحسبوها المساحه كتساوي القاعده مضروبه في الارتفاع. دونك عندنا القاعده هي 95 متر والارتفاع 75 متر. دونك غادي نوضعوا دونك S égale B fois H la base sur fois la hauteur. دونك عندنا لا باز قلنا هي 95 دونك 95 مضروبه في 75. دونك وجدنا l'aire de parallélogramme est 7125 متر كاري. دونك وجدنا 7125 متر كاري متر مربع. ثم غادي نوجدوا مساحه هاد الشكل اللي هو شبه منحرف. دونك l'aire de trapèze I. دونك عندنا l'aire ou bien la surface égale la base ou bien la somme des deux bases fois la hauteur divisée par 2. دونك مجموع قياس القاعدتين مضروب في الارتفاع ثم مقسوم على 2. اذا فعندنا القاعده الكبرى وهي 109، القاعده الصغرى هي 95 وعندنا الارتفاع هو 50 ثم غنقسموا الكل على 2. اذا فغادي نوجدوا هذه المساحه كتقايس 5100 متر مربع. دونك 5100 متر كاري. اذا فاذا لاحظنا هاد المساحتين غير متقايستين. دونك هاد المساحه كبر من المساحه الاخرى. اذا باش غادي نجاوبوا على هاد السؤال دونك l'échange n'est pas équitable. دونك هنا التبادل غير عادل لان مساحه حقل اكبر من مساحه الحقل الاخر. ثم نمروا للتمرين 7. En prenant pour unité la mesure de l'aire de grand carré. دونك هذا هو لو grand carré وغناخذوه هو الوحده. اذا فهاد الوحده وهي بما ان عندنا هنا 1/4 اي هنا نقسم هاد لونيتي تقسمت على 4. هاد الجزء هذا كيمثل لنا 1/4. دونك هنا U égale 1. دونك 1 divisé par 4 égale 1 quart. دونك هنا نكملوا je calcule la mesure de l'aire de chacune des parties colorées en rouge et en vert. دونك هنا المطلوب منا هو تحديد مساحة كل جزء من الجزئين الأخضر والأحمر، أي الملون بالأخضر والملون بالأحمر. بما أن هاد قلنا لونيتي هي لا سيرفاس ديال هاد الكاري اللي هو هاد المربع الكبير. دونك هنا تقسم على 4 وعطانا هاد الجزء كيقايس هاد الجزء كيقايس كذلك هاد الجزء هذا. اذا فعندنا هذا كيقايس هذا كيقايس هذا كيقايس هذا. اذا ب4 بيوم كيقايسوا 1 كار ديال هاد لونيتي. دونك هنا غادي نوجدوا هاد البارتي اللي هي ملونه بالغوج الملونه بالاحمر. اذا لاحظنا اذا خدينا هاد الشكل هذا فهاد 1 كار مقسم على 1 2 3 4.
دونك باش غادي نوجه دونك هنايا هذا الجزء هذا كذلك هنا. اذا لا دينا نفس الشكل، قسمنا هاد الاربع بربعه بنفس الطريقه. اذا فهنا تقسم الاجزاء متقايسه. اذا يعني هذا الجزء هذا اذا قسمناه بهذا الشكل فهو يعطينا نفس التقسيم. اذا فقلنا ان كل ان كار ولا كل ربع من هذا المربع تقسم على 4 اجزاء متقايسه. اذا فهذا الجزء الاحمر كيقايس هاد الاجزاء ب3، وكذلك هذا الجزء الاحمر كيقايس هاد الاجزاء ب3، كذلك هاد الاجزاء اللي هنا كتقايسوا الاجزاء اللي هنا. اذا حولنا هذا الجزء الى هذه البلاصه لهذا الجزء هنا، اذا حولناه لهنا وبغينا هاد المساحه ديال هذا الجزء، اذا فبالضروره غادي نعبروا على المساحه بعدد كسري، بما ان عطاونا المساحه هي 1 وتقسمات. اذا فغادي ما عطاوناش واحد لا ميزور بالمتر ولا بالديكامتر ولا بحال هكا، دونك غادي نعبروا عليها بواسطه عدد كسري. اذا فاذا قلنا هذا الجزء حولناه لهذا الجزء، اذا فغادي نشوفوا بان هذا الجزء اللي هو الربع تقسم الى 4. اذا لا بارتي روج اي هذا الربع اللي قلنا 1 كار اللي هو 1 sur 4 ديفيزي بار عفوا غادي نقسموه على 2. اذا هنا هذا الجزء زائد هذا الجزء كيساوي لنا هذا الجزء زائد هذا الجزء. اذا هنا هذا الربع غادي نقسموه على 2. دونك غادي 1 ديفيزي 1 sur 4 ديفيزي بار 2. دونك حنا عندنا هذا الربع قلنا هذا الجزء كيساوي هذا الجزء زائد هذا الجزء. اذا الا بغينا ناخذوا هذا الجزء اللي هو بالاحمر فهو هذا الجزء مقسم الى قسمين. اذا فكيساوي 1 على 4 مضروبه في مقلوب الكسر اللي هو 1 على 2. اذا فهذا العدد الكسري او المساحه كنمثلوها بالعدد الكسري التالي اللي هو 1 مضروبه في 1 1 و4 مضروبه في 2 تساوي 8. ثم بالنسبه لا بارتي فير، اذا فالجزء الاخضر اذا فعندنا نفس التقسيم. اذا فهذا الجزء الاخضر مثل لنا هذا الجزء. اذا فعندنا هذا الجزء اللي هو 1 على 4 مقسم على 4. اذا فكيمثل لنا 1 على 4. اذا فهذا الجزء اللي هو 1 على 4 غادي نقسموه على 4 باش غادي يعطينا العدد الكسري اللي هو كيمثل لنا هذا الجزء الاخضر. دونك لا بارتي فير اي 1 sur 4 divisé par 4 égale 1 sur 4 divisé par l'inverse ديال هاد لو نومبر اللي هو 4. دونك 1 sur 4 égale 1 sur 16. دونك 1 fois 1 1 4 fois 4 égale 16. دونك هذا هو المساحه ديال هاد لا بارتي فير. اذا فكيمثل لنا هاد لونيتي كامله مقسمه على 16، بينما هذا الجزء الاحمر كيمثل لنا هذه لونيتي كامله اللي هي 1 ديفيزي بار 8. دونك فالثمن هنا هذا الجزء الاحمر كيمثل لنا الثمن ديال هاد لونيتي اللي هي 1 اللي هي المربع، وهذا الجزء الاخضر كيمثل لنا 1 على 16 من هذا المربع. ثم عندنا en observant attentivement les pièces des tangrammes je complète l'égalité. دونك هنا المطلوب منا هو ملاحظه هاد التجزئات اللي عندنا بهذا التانغرام. دونك هذا الشكل كيتسمى تانغرام، هاد التجزئات. دونك غادي بملاحظه هاد التانغرام والتجزئات ديالو غادي نكملوا هاد المتساويات. دونك اول متساويه هي 1 على 4 زائد 1 على 4. اذا فهنا عندنا الجزء اللي هو 1 على 4 وضفنا ليه 1 على 4. اذا فغادي نحصلوا على النصف ديال هاد المربع اللي هو النصف ديال هاد لونيتي. دونك الا خدينا هاد الجزء فهو كيمثل لنا 1 على 2. دونك هنا 1 على 2 اذا حسبناها فكذلك غادي نوجدوا 1 على 2. اذا غادي نوجدوا 2 على 4 اذا اختزلنا ب 2 غادي نحصلوا على 1 على 4 ثم 1 على 8 زائد 1 على 8. اذا فهاد الجزء الاحمر وجدناه كيقايس اولا العدد الكسري اللي كنمثلو هو 1 على 8. اذا
إذن فوجدناه كذلك هو هذا الجزء. إذن فهذا الجزء كذلك 1/8، وهذا زائد هذا كيعطينا كذلك 1/8. إذن فإذا خدينا 1/8 زائد 1/8 اش كيمثل لينا؟ كيمثل لينا هذا الربع. إذن فهو 1/4. كذلك إذا حسبنا 1/8 زائد 1/8، بما أن عندنا المقام واحد اللي هو 8 غادي نوجدو 2/8. 2/8. إذن غادي نوجدو 2/8، وإذا اختزلنا ب2 فغادي نوجدو 1/4. إذا غنقسمو البسط والمقام على 4، عفوا على 2 غادي نوجدو 1، هنا غادي نوجدو 4. إذن هو كيمثل لنا الربع. ثم 1/2 زائد 1/2. إذن فإذا خدينا هاد الجزء اللي هو كيف ما وجدنا بالأول، هذا هو كيمثل لنا النصف، كذلك هذا كيمثل لنا النصف. إذا خدينا 1/2 زائد 1/2، إذن فواحد زائد 1 كتعطينا 2/2. إذن ف 1/2 زائد 1/2 كيعطينا 1. إذن فكيعطينا هاد مساحة هاد المربع اللي هو خديناه كوحدة لهاد القياسات.